دونك غادي نشوفو دابا لي بوردور و لي زومبر. دونك لي بوردور فيهم لي بوردور ستاندار و لي بوردور اغوندي. دونك نبداو بلي بوردور اولا. دونك غادي ندير دي بوردور حدود لهاد العناوين اش 3 هادوك ثلاثة. دونك العملية سهلة، غادي ندير اش 3 كيما شفنا في الحلقات السابقة. دونك باش ندير لي بوردور غندير بوردر تو بوان. خصني نعطي لا لارجور ونعطي لا كولور ونعطي تيب ديال البوردور. انا غنوريكم كاين بزاف ديال لي تيب دو بوردور، تقريبا شي 8 اللي معروفين. دونك اول حاجه غادي دير لا لارجور كيما قلتلكم بالبيكسيل، واحد بيكسيل. غدير اسباس، غدير لا كولور اللي بغيتي مثلا بلاك جرين كيما شفنا. سوا تدير بليمون اونجلي، سوا تدير بالهكساديسيمال، سوا تدير بالار جي بي. وهنا لو تيب ديال البوردور. داكوغ. دونك غادي نشوفو هذا اشنو غادي يعطينا. شفتو كما تشوفوا معايا بوردور عادي داير على اش 3. دونك بالنسبه وريتكم انواع اخرين. كاين دوتيت، هذا تيكون سميتو. غادي ندير هنا 3 باش يبان لكم لا ديفيرونس. فوالا. دونك كاين داشيت. داشيت ها هو. كاين عاوتاني دوبل، تيكون بوردور مدوبلي. شو كاين غوف. شي تيكون بحال اونغا. هادو هما يعني لي برانسيپ لي كاينين. دونك خليهم انا سوليد. دونك هادو بالنسبه لنا لي بوردور ستاندار. وكاين واحد القضيه اخرى مثلا تقدر دير مثلا دير بوردور توب مثلا غير من الفوق. شو تيجي غير من الفوق. مثلا دير ليفت هادوك العاديين. رايت مثلا. وتي الرايت اش مداتش. الرايت نورمالمون خصها دير اوردر رايت. عندنا شي حاجة انا ماشي تالي. ها هي ما رديتش البال، سمحوا لي. دونك بوردر بوطوم انا مشيت مع التحت. فوالا ومن التحت. دونك فوالا هادو مديوش عليا، راني دابا خدام بالليل باش نحاول نكملو الدورة التكوينية. دونك فوالا رجعناهم عاديين. داكوغ يلا نكملو دابا نشوفو لي بوردور اغوندي كيما تليتهم، اللي تيجيو تيجيو بحال مقوقعين من الجناب. سمحوا لي متعرفش نشرح هاد لي موتلي بالعربية. دونك نكملو على بركة الله. غادي نشوفو لي بوردور اغوندي مثلا. اذا غنشوفو نديرو لهاد الباراغراف مثلا نديرو ليها كلاس هدا ا مثلا. نديرو هنا ا. دونك غادي دير نفس هاد وغنزيدو عليها باش نديرو بوردور بوردر اغوندي ولا بوردور اغوندي. غادي نقصو ليها هادي واحد. دونك ها هي الشيا غادي ندير ليها انا بالريد باش يبان لكم. دونك هنا غادي تزيد بوردر باردون بوردر راديوس. غادي دير مثلا نديرو 12 بيكسل. شو او تيجي داير مثلا نقدر ندير مثلا 26. فهمتي ولا نخليها غير مثلا غير 12. ولكن هنا ندير نزيد شويه في لا لارجور ديال البوردور. هو فهمتي هذا تيجي هذا هو لي بوردور اغوندي. دونك تقدر مثلا دير مثلا لا طاي ديال البوردور مثلا دير مثلا دير 10 بيكسل. 5 بيكسل 10 بيكسل. 5 بيكسل 10 بيكسل 5 بيكسل. وانت دا غير اكزومبل يعني تتبقى غادي من الجناب وانت طالع. فهمتي الشي يعني يعني بحال اليمين اليسار الفوق والتحت. داكوغ.
دونك دابا غادي ندوزو نشوفو لي زومبر. دونك كاين لي زومبر دي بواط ديال مثلا لي بواط ان كادر ديال مثلا ديال لو تيكست ديال باراغراف مثلا ديال ان ليان. وكاين لي زومبر دو تيكست خاصين غير بالتكست بالكتابة. مثلا غادي نشوفو نديرو نابليكيو هاد ليكزومبل على مثلا نختار باراغراف مثلا ندير على بي. داكوغ غندير على بي اسيدي. دونك غنشوفو لي زومبر دي بواط. انا تيمتيكم غادي نشوف بي. دونك شو غادي ندير؟ غندير بوتس شات داون. داكوغ شو غادي ندير؟ غادي ندير الديكالاج ديال الاوريزونتال ديال لومبر، الديكالاج فيرتيكال دو لومبر، وندير لادوتيسمون ديال ندير شي يقولوا ليه بالعربيه باش التاليين بحال تنقولوا التاليين التدرج. داكوغ ونديرو لا كولور. دونك نبداو على باتريتي لا ندير مثلا 6 بيكسل، نزيد ليها شي 6 بيكسل اخرى، نزيد ليها 6 بيكسل، ندير 0 بيكسل وندير مثلا بلاك. هاد شو شي تيشات. مثلا تقدر دير مثلا 6 شي تجد خاشية من الأحسن خليها 0 مثلا باش يبانلك لا ديفيرونس. فوالا هذا بالنسبة لي زومبغ ديالنا ديال لي بواط ديال البوكس. نشوفو دابا لي زومبغ ديال لو تكست. نشوفو هاد باراغراف سي. غنديرو شي يقولوا تكست ماشي بوكس تكست شات داون. مثلا ندير 2 بيكسل 2 بيكسل، ندير 4 بيكسل وندير لا كولور مثلا نختارو مثلا مارون، ندير يلاو بالاصفر. ها هو شوف ندير مثلا 8. شوف ندير مثلا ندير مثلا جوج. فوالا شو مش انتو بيتهم شريتو ماشي بيتهم. ها هو شو. دونك كانت هادي حلقة اليوم. شفنا لي بوردور ستاندار، لي بوردور اغوندي، وشفنا لي زومبغ دي بواط ولي زومبغ ديال التكست. دونك نتمنى تكون عجبتكم هاد الحلقة من الجزء الثاني. الحلقة المقبلة غنشوفو كومون كيفاش يمكن لنا إنشاء لي زابارونس ديناميك على سيرتو على ليليا.